يسعدنا أن نستقبل معا ضيوفا أحبابا من ذلك البلد الكريم، وهم الأستاذ شعيب الحسين الندوي، وهو داعية إسلامي ورئيس قسم اللغة العربية والدراسات الإسلامية بكلية حراء ماننجور. أولا وقبل كل شيء أحمد الله جل وعلا على إتاحة الفرصة للحضور في هذه الجلسة المباركة في هذه الأمسية الطيبة النيرة. أشكر الله سبحانه وتعالى أنه جمعنا للبحث عن الإسلام وخدمة المسلمين في كل أنحاء العالم. ها نحن اليوم للحديث عن البلاد النائية عن شبه جزيرة العرب، ألا وهي الهند، وبتعبير أصح شبه القارة الهندية، فإنها بمثابة القارة كلها. حينما نتكلم عن العهود الأولى لدخول الإسلام في هذه البلاد، فإننا نتحدث عن الدولة التي تشمل الجوانب الكثيرة من آسيا، لأنها تبدأ من حدود أفغانستان وإيران إلى حدود الصين وإلى حدود جزر إندونيسيا. إنها دولة شامخة، دولة ضاربة في قدم التاريخ، دولة لها ثقافات، لها ديانات، لها تاريخ، لها ما لها من تراث عظيم وكثير. وإن الهند منذ يومها الأول إلى يومنا هذا معروفة بالتعددية الدينية واللغوية والثقافية. وإذا كنا نتكلم عن الإسلام فإننا نتكلم على أفضل إحسان على هذه البلاد من قبل رب العباد، إخراج البلاد من الظلم والطغيان والفوضى والانهيار الخلقي والاجتماعي والفساد الطارئ الشامل إلى حظيرة نور الإسلام. أيها الإخوة والسادة الميامين، لما كنا نتكلم عن الإسلام في بلاد الهند فعلينا أن نتكلم عن جهتين مستقلتين مبدأ، كل جهة تختلف عن الجهة الأخرى، لأن الإسلام دخل في هذه البلاد من الأطراف المختلفة لها ومن مناحي مختلفة. دخول الإسلام في الهند كدعوة وفكرة وعقيدة وثقافة والدين لها جانب، وحكم المسلمين في البلاد والفتوحات العسكرية التي قام بها الأباطرة المسلمون هذا هو جانب آخر. فإني سوف أسلط الضوء إن شاء الله تعالى على الجانبين بالإيجاز. وقبل الكلام والحديث عن الجانبين بالتحديد أريد أن أخبركم وأعلمكم أن الإسلام دخل في الهند من طرق ثلاث. من الناحية الجغرافية للبلاد، الجانب الأول أو الجهة الأولى شواطئ الهند الغربية الواقعة في بحر العرب. فالإسلام
أول ما دخل في هذه البلاد بيد التجار العرب في هذه المناطق الساحلية من شواطئ الهند الغربية ومن الجنوبية للبلاد. والجهة الثانية التي دخل منها الإسلام في هذه البلاد إنما هي مناطق السند الواقعة على شاطئ الهند الشمالي الغربي. فقد أنار هذا الطريق الفاتح العظيم محمد بن قاسم الثقفي رحمة الله عليه. اقتحم البلاد عسكريا، فتح السند وملتان وبلغ إلى عاصمة السند، ولها تاريخ وسبب لدخول محمد بن القاسم الثقفي في بلاد السند بحكم حجاج الثقفي تحت خلافة الوليد ابن عبد الملك الأموي. كانت سفن للمسلمين نهبها وسرق منها مالها وأسر رجالها ونساءها، راج داهر في السند. فاستأذن الحجاج من الوليد لاقتحام بلاد السند، وولى هذه المهمة محمد بن قاسم الثقفي رحمة الله عليه. إن الحجاج هو الحجاج وله ما له وعليه ما عليه، كان سفاكا كان ما كان، لكن هو الذي كان من سير الجيش إلى بلاد الهند. ولكن اعلموا أن المحاولات التي بدأت لاقتحام هذه البلاد أو طرق باب الهند فإنها كانت في عهد الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه ثم عثمان بن عفان رضي الله عنه، لكن لم يتم اقتحام البلاد إلا في زمن الوليد بن عبد الملك. فهذه هي الجهة الثانية لدخول الإسلام في شبه القارة الهندية. أما الجهة الثالثة فإنها هي الحدود الشمالية الغربية المتاخمة لأفغانستان وإيران، وهذه الجهة جهة جبلية وعرة، وقد دخل من هذه الطريق السلطان محمود الغزنوي رحمة الله عليه في أواخر القرن الرابع للهجرة. في العقد الأخير من القرن الرابع دخل محمود الغزنوي بلاد الهند بعد السند وفتح أرض كشمير كلها. فهذه هي الجهات الثلاث التي لا بد من النظر إليها لدراسة الإسلام في بلاد الهند. فبعد هذه التوطئة أنا أسلط الضوء اللامع على الجهة الفتوحات العسكرية والحكومة السياسية العسكرية في بلاد الهند من قبل المسلمين، ثم أنا آتي إلى النقطة المهمة العظيمة الشاملة، وهي دخول الإسلام كدعوة وفكرة ودين وثقافة، حيث غير هذا الدخول كل البلاد ثقافتها وديانتها
فكرتها وعقيدتها، وأخرج البلاد من براثن الظلم والاضطهاد والطغيان والبغي من قبل المستغلين الهنود الشعب وعامة الناس في البلاد. اعلموا أن دخول محمد بن القاسم الثقفي رحمة الله عليه في بلاد السند من جهة الشمالية الغربية لشبه القارة الهندية في العقد الأخير من القرن الأول بعد 90 من الهجرة، دخل محمد بن القاسم الثقفي رحمة الله عليه. لكن بعد فتح بلاد السند والوصول أو البلوغ إلى عاصمة البلاد، توقف الفتح الإسلامي في بلاد الهند، وبقي واقفا متوقفا لبعض القرون، وذلك للسياسات الداخلية للدولة الأموية ثم انهيارها، ثم للدولة العباسية وانشغالها عن هذه البلاد، حتى دخل محمود الغزنوي وقبله والده سبكتجين. سبكتجين كان والد محمود الغزنوي الذي طرق باب الهند من الشمال وحقق الفتح للبلاد. ولده محمود الغزنوي الذي يعد أكبر فاتح وأول فاتح لبلاد الهند من جهة الشمال، وذلك كان في الربع الأخير أو العقد الأخير من القرن الرابع للهجرة. واقتحم البلاد وفتح البلاد ودخل إلى الجهة الشمالية البعيدة لبلاد الهند. وبعد زمان محمود الغزنوي جاء العهد للغوريين. الغوريون هم الذين صنعوا حكومة جديدة على أنقاض الدولة الغزنوية، وكان من أعظم السلاطين في هذا العهد السلطان شهاب الدين محمد الغوري رحمة الله عليه، الذي خاض المعارك لمدة 30 عاما، وكان من أكبر قواده قطب الدين أيبك الذي فتح عاصمة الهند دلهي حتى أصبحت عاصمة الدولة منذ ذلك الحين إلى يومنا هذا. وعند وفاة سلطان شهاب الدين محمد الغوري انهارت الدولة الغورية وورثتها دولة المماليك، وكان ناصب هذه الدولة المملوكي قطب الدين أيبك الذي فتح عاصمة الهند في عهد شهاب الدين الغوري. هو الذي تولى زمام الحكم في البلاد وبنى عهد المماليك، وكان من أعظم السلاطين في هذا العهد شمس الدين التمش رحمة الله عليه، الذي كان يحب العلماء والعلم ويوقر أهل الدين. وكان في زمانه قطب الدين بختيار الكعكي رحمة الله عليه، الذي كان من أعظم الدعاة والمرشدين في هذه البلاد. وبعد المماليك كان حكم المماليك في بلاد الهند حوالي 90 عاما، وبعد المماليك سيطرت الدولة الخليجيون عام 89
للهجرة. وأول ملوك الخليجيين جلال الدين فيروز شاه، الذي كان معروفا بحسن السياسة ودهائه السياسي وحكمه العادل. وعقبه ابن أخيه علاء الدين الخلجي الذي قتل ابن أخيه فيروز شاه وتولى الحكم، وهو كان أيضا من الموقرين للعلماء وأصحاب الدين، وهو الذي لقب بالإسكندر الثاني لكثرة فتوحاته، حتى انتهت الدولة الخليجية وعقبتها الدولة الطغلقية. وكان السلطان غياث الدين تغلق تركي الأصل الذي تولى زمام الحكم في البلاد، حتى سقطت هذه الدولة الطغلقية أيضا على يد تيمور لانك، وسادت الفوضى في البلاد وتقاسمت وأصبحت دويلات قبل أن تستظل الهند بحكم الدولة المغولية. وجاء ظهير الدين بابر الذي جمع البلاد وتولى الحكم لكل الهند. فأول أو تقول أطول دولة لأسرة قامت على أرض الهند إنما هي دولة المغول، حيث قامت في الفترة بين عامي 25 و500 وألف و58 و800 وألف للميلاد، فوصلت بذلك إلى أرقى مستويات الحكم الإسلامي في البلاد. وتعاقب على الحكم في هذه الدولة الكثير من السلاطين، كان أولهم ظهير الدين بابر مؤسس الدولة، ثم عقبه ابنه جلال الدين أكبر، وكان دوره خطرا على الإسلام، سوف آتي إليه في الكلام عن الجانب الثاني. وكان أحسن عهد في الدولة المغولية، أو تقول العصر الذهبي لهذه الدولة، إنما هو عصر الخليفة السلطان أورنغزيب عالمگير، الذي حكم البلاد أكثر من 50 عاما، وكان يأكل من كسب يده وله مآثر عظيمة وتراث إسلامي خالد، حيث أشرف على تأليف الموسوعة الفقهية الضخمة المعروفة بالفتاوى الهندية أو الفتاوى العالمكيرية. وانتهت هذه الدولة المغولية بيد الإنجليز، وكان آخر السلاطين بهادر شاه ظفر الذي تولى الحكم عام 38 و800 وألف للميلاد، وبعد هزيمة المسلمين في حرب 58 و800 وألف للميلاد نفي من البلاد ومات خارج البلد. هذا ملخص الحكم الإسلامي العسكري السياسي في هذه البلاد. وكان في العهد الزاهر والعصر الذهبي للدولة المغولية كانت كل البلاد تحت سيطرة المسلمين من الشمال إلى الجنوب إلا ما شذ منها. الآن أنا آتي إلى الجهة الثانية، وهو الجانب الشيق الرائع المهم لمعرفة تاريخ الدعوة الإسلامية في هذه البلاد. اعلموا أيها الإخوان أن الإسلام انتشر في بلاد الهند
بيد المصلحين والمجددين والدعاة المخلصين والمرشدين أصحاب العلم وأصحاب القلوب، أكثر من أن ينتشر بيد الفاتحين العسكريين. وهذه حقيقة لا تحد، وهذا واقع لا ينكر. وأسلم آلاف مؤلفة بل مئات الآلاف من الهنود على يد رجل واحد من المصلحين والدعاة المخلصين. تعالوا ننظر إلى بعض أسباب انتشار الإسلام الواسع السريع في بلاد الهند، فأنا ألخص هذه الأسباب في 3 نقاط. النقطة الأولى: النزعة الدينية لأهل الهند. إن بلاد الهند معروفة بالنزعة الدينية، حيث ظهرت على مسرحها عشرات الديانات، وبعد مجيء البرهمية في البلاد أكلت هذه الديانة كل الديانات التي ظهرت على مسرح الهند من البوذية والجينية وغيرها. فإن الهند تعرف عند المؤرخين أكالة الأمم، الأرض الأكالة للأمم، لأنها أكلت الديانات، أكلت الأقوام والأمم، أكلت ملل ودمجتها في ملة مشتركة واحدة. وهذه النزعة الدينية يشير إليها الإمام الشهرستاني رحمة الله عليه في كتابه الملل والنحل في معرض الكلام عن أمم الدنيا وتقسيمهم حسب المذاهب والنزعات، فيقول: إن العرب والهند يتقاربان مع مذهب واحد، وأكثر ميلها إلى تقرير خواص الأشياء واستعمال الأمور الروحانية. انتهى كلامه. فإن الهند رحبت الديانات الأجنبية بل الفلسفات الأجنبية كالآراء المصرية والفلسفة اليونانية، وكذلك رحبت بالمسيحية في قرنها الأول، ثم حضنت الدعوة الإسلامية، فإنها وجدت نوافذها مفتوحة عندما طرقها الدعاة المسلمون في العهد الأول. السبب الثاني لانتشار الإسلام في البلاد: الأوضاع العقائدية السائدة في البلاد. إذا كنت تنظر إلى الأحوال العقدية للشعوب في الهند لترى العجب العجاب، لترى العجائب والغرائب، لترى الظلم باسم الدين، لترى الاضطهاد وامتصاص دماء عامة الشعب باسم الديانة. عامة الناس تئن تحت وطأة آفتين، هما النظام الطبقي المتطرف الذي يقسم كل الناس في 4 طبقات: طبقة وهي في أقلية قليلة لها حق الحكم، لها حق السيادة والقيادة والإمارة وأكل كل مال الدولة، كل البلاد عبيدة لها. طبقة ثانية لا مكانة لكن دون مكانة الطبقة الأولى، فإنها لحماية البلاد وحفاظها. والطبقة الثالثة لكسب الأموال للطبقتين العاليتين. أما الطبقة الرابعة وهي الأغلبية الساحقة للبلاد فإنها كانت تحت وطأة الظلم والطغيان والاضطهاد باسم الدين، حتى لا يسمح لرجل أن يسمع الكتاب المقدس،
لا يسمح لرجل من شودر الطبقة المنبوذة أن يجلس جنب الطبقات العليا، وإذا جلس أو سمع أو تكلم بالبذاء وسب أحدا من رجال الكهنة والدين فإنه يقتل، حتى أقول بالخلاصة بحسب كتبهم الموجودة حتى الآن إن قتل رجل من شودر بمثابة قتل ضفدع، لا فرق بين ذلك. هذه كانت مكانة الإنسان العام بأغلبية ساحقة في البلاد باسم الدين. فهذا أيضا كان سببا من الأسباب العظيمة التي سببت تبني البلاد للإسلام والدعوة الإسلامية. فالإسلام لما جاء بالعدالة الاجتماعية والمساواة الإنسانية فوجد عامة الشعب الهندي مخرجا من الكابوس الاجتماعي البالي، فدخلوا في دين الله أفواجا. والسبب الثالث صفات الدعاة وقدوتهم الحسنة وشخصيتهم الجذابة البارزة وزهدهم عن الدنيا وبعدهم عن مآرب السياسة. المصلحون المجددون، الدعاة المخلصون، الزهاد والعباد والنساك الذين عرفوا الإسلام في البلاد، إنهم كانوا تشبعوا بروح الإسلام السمح وكانوا أعظم ممثلين للإسلام خلقاً وسلوكاً وسيرة وثقافة في البلاد. فهذه هي الأسباب الموجزة لانتشار الإسلام في البلاد. لقد قصد الهند العلماء والأشراف من أقصى العالم الإسلامي وأوى إليها كل من نبى به بلده وضاقت عليه أرضه، خاصة عند فتنة التتار. هاجر العلماء والأشراف من الخلافة العباسية إلى الخلافة أو الإمارة الإسلامية في الهند، واجتمع آلاف من أهل الدين والعلم نزحوا من بلادهم في هذا الزمان. وإذا كنت تقرأ تاريخ الهند من الدعوة الإسلامية لترى العجب العجاب والله. آلاف مؤلفة بل مئات الآلاف من الناس أسلموا على يد رجل واحد، ربما في مجلس واحد. فمثلا أسلم من الوثنيين آلاف على يد الشيخ معين الدين الجشتي المتوفى سنة 27 و600 للهجرة في أجمير وما جاورها من البلدان. ويذكر أن الذين يتوبون على يديه في مجلس واحد مئات الآلاف من الناس، ومئات الآلاف من الناس أسلموا على يد هذا الرجل الواحد بتأثيره الخلقي ودعوته العظيمة الشاملة. وأسلم آلاف من الوثنيين في بنجاب على يد الشيخ إسماعيل اللاهوري المتوفى سنة 48 و400 للهجرة، والشيخ فريد الدين الأجودني المتوفى سنة 64 و600 للهجرة. وأسلمت كشمير كلها على يد السيد علي بن شهاب الهمداني رحمة الله عليه المتوفى سنة 86 و700 للهجرة. وظهر على مسرح تاريخ الهند من الدعاة المخلصين أمثال نظام الدين أولياء الدهلوي وقطب الدين باختيار الكعكي رحمة الله عليهم أجمعين وأمثالهم. فهؤلاء الناس كانوا يحكمون القلوب والأرواح داخل حكم الملوك على الأبدان. ربما يضطر الملوك والأباطرة إلى إرضاء هؤلاء الملوك للقلوب لكي يبقوا سيطرتهم على البلاد. يذكر في التاريخ من الغرائب في ذلك
شوهد في بعض الليالي المظلمة أن السلطان شمس الدين التمش الذي دانت له البلاد كلها وخضع له ملوك الهند عن آخرهم يستفتح باب الشيخ قطب الدين بختيار الكعكي ليسلم تسليم المملوك على الملك، ثم لا يزال يغمز رجله ويكبس بدنه ويذرف دموعه على قدميه حتى يسليه ويبشره للفتح قبل اقتحام مهمة عظيمة ويأمره بالانصراف عن البيت. فهذا جانب عظيم مشرق في تاريخ الدولة الهندية من الدعوة الإسلامية، وفتح هؤلاء الناس قلوب العباد. وأنا أقول هنا معترفا بواقع تاريخي أن الإسلام لم يخدم في بلاد الهند بيد الملوك والسلاطين والأباطرة كما خدم وانتشر بيد الدعاة المخلصين والمجاهدين العمليين في أوساط الشعب الهندي من المهاجرين من العرب إلى الهند ومن الذين أسلموا في بلاد الهند على أيديهم. وأنا سوف أختم كلامي على آخر عهد للتاريخ الإسلامي في الهند، وذلك في القرن الألف الثاني للهجرة. لقد رأت الهند خطرا مدلهما وخطبا جسيما في زمن جلال الدين أكبر السلطان المغولي، حيث أتى بالدين الجديد، الدين الإلهي، الدين الأكبري، وذلك بسبب علماء سوء، بسبب علماء البلاط، العلماء الذين يريدون أكل المال بالحرام، مثل أبو الفضل وأبو الفيض الفيضي. كانوا من العلماء العباقرة، لكنهم لكسب الدنيا غيروا الدين وعرفوا دينا جديدا عند هذا الملك، فإنه أعلن عن انتهاء دين محمد صلى الله عليه وسلم وبداية الدين الإلهي الأكبري الجديد، حيث جمع كل الديانات الوثنية وجعلها دينا واحدا. فكان جلال الدين الأكبر يوجه إلى الشمس ويعمل أعمال الشرك والعلم عند الله، ويقال إنه تاب وأسلم قبل وفاته والعلم عند الله. لكن هنا يظهر دور الدعاة والعلماء والدعاة المخلصين المجددين، فيظهر في تاريخ الهند في الآونة الأخيرة ثلاثة رجالات أسماؤهم أحمد. أولهم في القرن الحادي عشر أحمد ابن عبد الأحد الإمام السرهندي، فهو الذي عمل وراء الستار لإخراج البلاد من أيدي الشرك والوثنية إلى نور الإسلام، فنجح في مهمته والحمد لله، حيث جاء بتربيته أورنغزيب عالمگير رحمة الله عليه الذي يعد الخليفة الراشد في الهند. ثم الأحمد الثاني هو أحمد ابن عبد الرحيم ولي الله الدهلوي الذي غير مناهج التعليم والتربية والإصلاح والنظام في هذه البلاد، عرف النظام الإسلامي السمح الصحيح وربط المؤسسات التعليمية والأوساط العلمية بالأصول للدين من القرآن والسنة، وعرف الحديث الشريف كمصدر عظيم للإسلام في البلاد، وكل الأسانيد للأحاديث النبوية الشريفة تنتمي إلى ولي الله الدهلوي.
وأحمد الثالث إنما هو السيد أحمد بن عرفان الحسني رحمة الله عليه الرايبريلبي، فإنه هو الذي أخرج البلاد من الخرافات والبدع وجاهد في سبيل الله في بلاد بنجاب. وغير هؤلاء من الذين عمروا هذه البلاد بالعلم والثقافة الدينية الصحيحة حتى جاء عهد الإنجليز في البلاد. وعند خطر الإنجليز في البلاد قام محمد قاسم النانوتبي رحمة الله عليه لحماية الشعب المسلم الهندي من أثر الإنجليز الثقافي، فبنى دار العلوم ديوبند، وهي أعظم وأشمخ معلم للمسلمين في الهند في الآونة الأخيرة من الناحية التعليمية والتربوية والإصلاحية. وظهر دار العلوم لندوة العلماء لجمع الجانب المدني والجانب الديني من العلوم والثقافة، ونجحت هذه المحاولات. وكل هذه المحاولات الإصلاحية والدعوية في الآونة الأخيرة تنتمي إلى السيد أحمد بن عرفان الشهيد، ومن طريقه إلى ولي الله الدهلوي، ومنه إلى الإمام السرهندي رحمة الله عليه. فهذه سلسلة ذهبية التي جعلت بلاد الهند معقلا للمسلمين في العالم الإسلامي كله في الزمن الأخير وفي القرون المنصرمة. لكن آن الأوان ونحن نرى في بلاد الهند من تقلص الدعوة الإسلامية والمظالم البشعة على المسلمين، فلا بد من اتخاذ منهج للمصلحين والمجددين في هذه البلاد من أصحاب القلوب وأصحاب الدين والعلم، من المجددين المخلصين والمصلحين الدعاة المرشدين، لنشر تعليم الإسلام في البلاد كلها بوسائل ممكنة وبكل طرق ميسرة. والله هو الموفق. وأختم كلمتي على ذلك، ولا أقول إني أحط بالموضوع كله، ولكن حاولت أن أشمل الجانبين البارزين لدراسة تاريخ الإسلام والدعوة الإسلامية في بلاد الهند. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وأشكركم للبيت الحمصي على استضافته الكريمة وعلى هذه الأمسية المباركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بل نحن الذين نشكرك أستاذ شعيب الحسيني الندوي على هذه الومضة الكريمة وهذه الإضاءة العظيمة على بلاد واسعة من بلاد المسلمين. جزاك الله خيرا، وجعلك الله ومن معك من الإخوة الكرام دعاة هادين مهديين عاملين على سبيل الذين ذكرتهم من الأحمدات المرشدين العاملين. بارك الله بكم.